بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والحمد لله والشكر لله رب العالمين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير. دلوقتي معانا اهوت طبعا احنا جينا عملت لكم فيديو. ماشي، احنا دلوقتي في الفيديوهات بتاعتنا ديت هننزل طريقتين للكنافة. طبعا الطريقة العادية والبسيطة بتاعت أجدادنا وستنا وأمنا والكلام ده، والطريقة الجديدة بتاعت المحلات اللي بتروحي تاكلي هناك الطبق. مش هقول السعر، يعني معروف الأسعار ايه. تعالوا نعملها مع بعض. هي مفيش أسهل من كده ومفيش أحسن من كده وأطعم من كده، وسهلة وبسيطة وتعمليها في البيت ووفري وما تشتريهاش. تعالوا بينا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الطريقة الأولانية احنا عارفين، التانية بتبقى الكنافة بيضة عادية وانتي بتشربيها سمنة كويس قوي، وبترصيها في الصينية بتاعتك حسب حجم الصينية بتاعتك. تمام. هنشوفها دلوقتي في الفيديو بتاعنا ان شاء الله. انت بتبقي طبقة من تحت، هي بتبقى كلها بيضة وبتدخليها الفرن. طبعا انت حبيتي تحشي في النص اي حاجة حبيتي تحشيها، مهلبية، كاستر، موز، مانجا، اي حاجة انت حباها. طبعا انت دلوقتي هتدخليها الفرن وهتطلعيها وتشربيها الشربات. طبعا طريقتنا دي طريقة المحلات. احنا بنجيب الكنافة بتاعتنا برضو، نقطعها حتت صغيرة خالص ونحطها في صينية او في اي حاجة عندك تحمريها او تحمصيها زي ما احنا شايفين كده. انت شايفة كده يا حبيبة قلبي؟ انت هتحمصيها كويس، بس هو اللون ده ما تغمقهاش عن كده عشان ما تتحرقش معاكي وهيبقى طعمها مش حلو. اللون ده بيبقى حلو طبعا ويبقى طعمه حلو. تمام. طبعا احنا هنعمل معاها الكاستر. انت عايزه تعملي معاها مهلبيه، تمام. عايزه تعملي معاها كاستر، تمام برضو. احنا لسه منزلين الكاستر من على النار يا جماعه. اوكي. وهتشربيها برضو شربات، يعني انت هتحط لها شربات او سيرب، هتحطها لها وهتشربها لها طبعا لازم. تمام. وهنحط لها مكسرات على وشها من فوق، وزبيب وسوداني والكلام ده وجوز الهند ومكسرات. تعالوا بينا نبدأ يلا ونشوف هنعمل ايه. طبعا انا جايبه ايه؟ جايبه ديت هنعمل فيها. اوكي. على فكرة يا جماعة، ده مش برام، ديت حافظة طعام عندنا. اوكي. وهنعمل فيها. هي على حسب، بس عشان خاطر هي مقاسها حلو، تبقى واخدة كمية حلوة وفي نفس الوقت ايه، تبقى معانا حلوة. وهنا انت بتعملي بتحمصي الكنافة او الحاجة اللي عندك، هتعملي ايه؟ هتحطي يا زبدة يا سمنة حسب ما انت عايزة، حسب كمية الكنافة اللي موجودة معاكي. تمام. انت شربيها على قد ما تقدري، زبدة او سمنة، عشان ايه؟ تبقى معاكي حلوة وتتحمص بنفس اللون اللي انت شايفاه ده. تعالوا بينا نبدأ يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط الاول الطبقة اللي تحت. اوكي. تمام. هنحط الطبقة بتاعتنا اللي تحت. طبعا تساويها، عايزة تساوي بايديكي تساوي، عايزة تساوي بكده ساوي، المهم ان ايه، تكون مساوية عشان خاطر ايه، ما يبقاش في حتة مكلكعة وحتة فيها وحتة ما فيهاش. اوكي. نساويها زي ما احنا شايفين كده. تمام. ما تخلي، اهم حاجة ما تخليش فيها فراغات خالص. اوكي. زي ما احنا شايفين اهوت، ملينا الفراغات فيها خالص وسويناها. اوكي. وما تستخسريش، يعني انت لازم تشبعي الطبقة اللي تحت دي كويس. اوكي. عشان لما تيجي تقطعي منها او تاخدي منها بالمعلقة، على فكرة بتتاكل بالمعلقة يا جماعة، مش مستاهلة ان انت تقطعها بسكينة ولا الفيلم ده. عشان كده انا اخترت الحجم بتاع المقاس ده عشان تتاكل بالمعلقة. هي سهلة على فكرة، هي كبيرة، المقاس كبير مش صغير. تمام. وفي الحجم برضو هو مش صغير، هو باين بس في التصوير صغير، بس هو ايه، حجم حلو يعني.
هتاكليه، يعني ممكن شخصين ياكلوه. طبعا انا عاملاه ليا انا والرناد بألف هنا وعافية، وبألف هنا وعافية على قلبكم انتوا كمان. زي ما انتوا شايفين اهو سويناها خالص. تمام. تعالوا بقى هنحط الايه، الكاستر. تعالوا نقلب الكاستر كويس، عشان هو دلوقتي هو انت لما بتسيبيه بعد ما بتنزليه من على النار بيربط بسرعة، يعني بيمسك معاكي بسرعة. اوكي. تعالوا بقى نعمل ايه، هنجيب معلقة كبيرة ناخد بيها. يلا بسم الله. طبعا انت بعد ما بتخلصيها خالص وتسيبيها تبرد شوية بتدخليها التلاجة لمدة نص ساعة ولا ساعة حسب ما انت عايزة، وبعد كده بتطلعيها للأكل. طبعا احنا هنخلصها وهندخلها التلاجة على طول مباشرة، عشان خاطر الايه، الكاستر يمسك معانا. اوكي. احنا شايفين اهو. اوكي، تساوي بقى ساوي الكاستر معاكي. اوكي. الله عليها يا جماعة. وان شاء الله هعمل لكم طريقة تانية برضو بالكاستر، بس هتبقى بالبسكوت. هنجيب البسكوت بتاعنا وهنعمله برضو بالكاستر، بس الطريقة مختلفة. هنعمل ايه، شفتوا زي التشيز كيك كده، هيبقى زي التشيز كيك بس بقى بطريقة الكاستر، ويبقى طعمه خرافة ان شاء الله. هجيبه اوريهولكم وتعملوه باي نوع، يعني باي نوع، سواء سادة بالشوكولاتة او سادة عادي عادي بالفانيليا. فهو بصراحة هيبقى طعمه، انا مجرباه. وهعمل لكم التيراميسو ان شاء الله. التيراميسو ده يجنن بصراحة، سهل وبسيط ومش هيكلفك حاجة. انت لو طلعت اشتريتيه بره من محلات الحلويات هيبقى غالي عليك. هعملهولك في البيت ان شاء الله بطريقة بسيطة وسهلة ومش مكلفة بإذن الله كتير. تعالوا بينا يلا نكمل. احنا هنسيبها لمدة 5 دقايق بس يبرد، عشان نعرف نحط الايه، بقية الكنافة، عشان الكنافة ما تنزلش في الكاستر، هتنزل فيه وهترقد تحت. تمام. هنسيبه يمسك مع نفسه بس 5 دقايق ونرجع لكم تاني. تعالوا بينا يلا. احنا سيبناه المدة ديت يا جماعة، ديت مكان المعلقة دلوقتي. وانا دلوقتي يا حبايب قلبي احنا هنحط الايه، هنحط معانا بقية الحاجة، بقية الكنافة بتاعتنا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. هو مسك معانا اهوت. بصي انت في الخطوة دي هتشتغلي بايديك عشان توزعي كويس. اوكي. المعلقة هتجرح لك الكاستر. انت سوي بايديكي كده. اوكي. طبعا ايدينا نضيفة يا جماعة، مش هتخاطري في حياتك وفي حياة ولادك، عشان خاطر ايه، طبعا ايديكي تبقى نضيفة. حطي كل الكمية اللي عندك، هي عادي. الطبقة دي لو تبقى اتخن من الطبقة اللي تحت مش مهم، بالعكس ده هي احلى حاجة ان هي تبقى الطبقة اللي فوق اتخن من الطبقة اللي تحت. اوكي. اهو هنسوي بقى، سوي بايديكي كل الفراغات اللي موجودة هنا دي. اوكي. هنساوي كده. تعالوا نساوي هنا. شوفوا ما شاء الله حلوة ازاي. صراحة يا جماعة فاضل شوية، انا مستخسرة ان انا ارميهم، فهنجيبهم نحطهم هنا. اوكي. كده تمام. تمام. اهو. ما تضغطيش، ما تضغطيش جامد عشان خاطر ايه، ما تشققيش البتاع وتبقى شكلها وحش لما تيجي تطلعيها وتاكليها.
اوكي، تعالوا بينا هنغسل ايدينا ونظبط الدنيا ونرجع لكم تاني. طبعا هنا احنا خلصنا خلاص، احنا خلصناها تمام وظبطناها وسويناها. اوكي، ونضفنا حوالينا هنا يا جماعه وشلنا الحاجه. تعالوا بقى ايه هنشربها بالشربات بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي، هو هيشربها على طول يا جماعه اهي، في ثانيه شربتها ازاي اهي. ما تقلقوش انتوا، ما تقلقوش. اوكي، ما تحطوش شربات كتير. اوكي، لان هي ما بتحتاجش شربات كتير بس. اوكي، هي هينزل دلوقتي الشربات لتحت. تعالوا بقى هنعملها نجرنشها. اوكي، تمام احنا كده خلصناها اهو. اوكي، زي ما انتوا شفتوا، شوفوا جمالها وحلاوتها يا جماعة، وبألف هنا وعافية. ويا ريت تجربوها وتقولوا لي هيبقى طعمها عامل ايه. هي عاملة زي في حاجة اسمها طالعة جديدة اسمها المدلعة، المدلعة والهاشتكة ديت واحنا لسه هنسمع كلام كتير وحاجات كتير يا جماعة. هي عاملة زي المدلعة كده، حاجة حلوة في نفس الوقت متشربة شربات وكاستر والكلام ده. اوكي، زي ما احنا شفنا كده احنا عملنا الطبقة، احنا جبنا الكنافة بتاعتنا حمصنا. طبعا دلوقتي زي ما احنا قلنا احنا حمصنا الكنافة بتاعتنا وظبطناها وتمام وخليناها باللون ده، وجبنا الكاستر بتاعنا عملناه وحطينا طبقة من تحت كنافة وكاستر في النص والكنافة فوق الباقية طبقة اللي فوق، وشربناها بالشربات. تمام، جربوها يا حبايبي وقولوا لي عامله ايه. وبألف هنا وعافية على قلبكم، كل سنة وانتم طيبين وبألف صحة وبخير يا رب. ويا رب يجعلها أيام بركة وخير عليكم وعلينا وعلى الناس كلها يا رب، وعلى كل المسلمين والبلاد العربية كلها، وعلى مصر يا رب. يا ريت ما تنسونيش في الدعاء اول حاجه، يا رب تدعوا لي بالذريه الصالحه، وربنا يرزقني بالذريه الصالحه ويرزق كل مشتاق، ويرزقنا بالصحه ويشفي كل مريض يا رب. ويا رب ما تنسونيش في اللايك، اهم حاجه اللايكات بالله عليكم يا جماعه، عشان الريتم بتاع اللايكات والمشاهده واقع خالص. بالله عليكم خلينا نفعل القناه بقى بهمتكم معايا. واحب اشكر كل الناس الجديده اللي موجوده معايا في القناه واللي شرفتني بوجودها، شرفتوني ونورتوني، ودي قناتكم اصلا ومش هتكبر الا بيكم. متنسوش اللايك والشير والسبسكرايب يا حبايب قلبي، وكل سنه وانتم طيبين وبألف هنا وعافيه على قلبكم يا رب. اسيبكم في رعايه الله واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم يا حبايبي، تعالوا نبدأ يلا. هنعمل الحلو بتاعنا النهارده، هنعمل كنافه زي ما انتم شايفين. زي ما انتم شايفين يا حبايبي دلوقتي ديت الكنافه بتاعتنا. تمام، انا قطعتها حتت صغيره خالص وعملتها من بعضها، فنطتها من بعضها هيت. عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر تبقى حلوه واحنا لما نيجي نعمل ايه. تمام، هنسيح السمنه بتاعتنا دلوقتي ان شاء الله، وهنشوف احنا هنعمل ايه مع بعض. هنعملها بالموز، هنحشي الموز، هنحشيها بالموز وهنحشيها بالمكسرات والزبيب. زي ما انتم شايفين انا عملت كده، عملت برطمان عندي، عبيته وحطيت فيه الايه الحاجات بتاعتي وحطيتها في التلاجة. والله كده احسن يا جماعة، وبيبقى موجود عندك في اي وقت بتستعمليه. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه، ودي الصينية بتاعتنا اللي هنعمل فيها النهاردة. تعالوا هنسيح السمنة هنحطها على الكنافة ونعملها نفنطها من بعضها كده ونفرفرها خالص من بعضها، وبعد كده نحطها فين؟ في في الصينية، وهنشوف خطوة خطوة. تعالوا بينا يلا. سيحنا السمنة اهي يا حبايبي، السمنة بتاعتنا سيحناها. هنحطها بقى على
الكنافة. معلش يا حبايبي، طول النهار واحد واقف في المطبخ. كل سنة وانتوا طيبين، اكيد كل الامهات عارفين الكلام ده. طول النهار واقفين في المطبخ والواحد عنده صداع اصلا من ساعة ما صحى من النوم. الحمد لله. مش عارفة في ايه بالظبط. الحمد لله، اللهم لك الحمد والشكر يا رب. يلا بينا هنحط السمنة على الكنافة ونفرفرها كده مع نفسها. تمام. ومعانا الموز هنقطعه دلوقتي. انا مبحبش اقطعه الا في وقتها عشان ما يسودش. ومعانا اهوت المكسرات والزبيب والسوداني وجوز الهند. تعالوا بقى يلا ان شاء الله نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا بينا هنعملها ونرجع لكم تاني. زي ما انتوا شايفين عملناها بالسمنة اهيت. تمام. هنحط بقى في الصينية من تحت. هنحط فيها حبة سمنة عشان خاطر ايه تبقى حلوة من تحت برضه. تعالوا بينا يلا نبدأ. بسم الله. حطينا الطبقة الاولانية اهي يا حبايبي، وحطينا عليها شوية السمنة اللي باقيين اهما زي ما انتوا شايفين. لازم تسووها كده عشان خاطر ايه تديكوا القوام الحلو. وخليها ما تخليهاش رفيعة قوي ولا تخينة جامد، خليها وسط. دي الطبقة الاولى. تعالوا بقى نحط الموز مع بعض ونحط المكسرات. زي ما انتوا شايفين اهي دي الطبقة التانية عملناها اهيت. معلش الفيديو مش مظبوط، الاضاءة مش مظبوطة يا جماعة لان التليفون هيفصل شحن دلوقتي. ايه دي الطبقة اهيت، حطينا الموز حطينا المكسرات. تمام. تعالوا بقى نحط الطبقة التانية. زي ما انتوا شايفين احنا عملنا الطبقة التانية اهيت. دي الطبقة التانية ولازم تضغطي عليها وانت بتحطي عشان خاطر ايه الحاجة البسبوسة تكون الكنافة تبقى حلوة. تمام. تعالوا بقى ان شاء الله هندخلها الفرن مع بعض. ولما تطلع احنا خلصنا اهوت الايه الشربات. الشربات بتاعها اهو يا جماعة. ما بيبقاش الشربات تقيل، احنا قلنا كذا مرة شربات البسبوسة والكنافة ما بيبقاش تقيل. اهو شوفوا القوام بتاعه وسطه، لا تقيل ولا خفيف قوي ولا تقيل. عشان خاطر ايه البسبوسة والكنافة يشربوا الشربات كويس، لان الكنافة والبسبوسة ما بتحبش الشربات التقيل. تعالوا بينا ندخلها الفرن ولما تطلع نوريها. زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي الكنافة طلعت من الفرن اهي. انا مرضتش ان انا ايه اسيبها اكتر من كده لا تغمق جامد بصراحة عشان خاطر الشواية عندي حامية. الفلاش بتاع التليفون طفى. تمام. فايه هنتصرف برضه، هنفضل نصور بس المقطع وبعد كده ايه شوفوا بقى ايه احنا ال الشربات بتاعنا اهوت او السيرب او الحاجة اللي انتوا هتعملوه. تمام. هو بارد مش قوي بس بارد شوية. والكنافة سخنة، لازم تكون حاجة فيهم سخنة وحاجة باردة. تمام. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. اهي يا جماعة. تمام. احنا خلاص حطينا عليها الشربات. تمام. هنسيبها بقى ايه انت عايزاها طرية غطي عليها، لو عايزاها ناشفة كده سيبيها زي ما هي، لكن لو عايزاها طرية تغطي عليها احسن. وبألف هنا وعافية.
تعالوا بقى ايه نشوف بقية الفيديو.